السلام عليكم. كاين ديال الداسيا وكنديرو هاد البالون هنا 13 تيدخل هنا، كاين واحد الثقبه هي هنايا يدخل منها وتتحسب من هاد ال repère ديال l'embragame لهاد ال repère اللي هنا، ها هو تلقى من هنا لهنا 19 سنة، 19 points، 19 dents ديال ال courroie distribution. حنا تنعاونو بهاد ال calage ديالنا باش نعقلو عليه. ها هو كما قلت لكم هنا نديرو boulon ديال 13، ها هو ديال السير 13، ها هو في هاد ال repère هنا عندنا هنا من هاد السنة من هاد ال repère لهاد ال repère 19، من هاد ال repère لهاد ال repère 19 سنة. تنشدو ال calage حنا تنديرو هنايا ديال البروكان، ها هو. وكاين ال calage ديال البروكان الاخر عند la boîte à vitesses، راه ما يبانش لكم، كاين لهيه كاين شي واحد ال repère في la boîte à vitesses، كاين في ال volant moteur. الا تلف ولا مشى لكم شي calage، تحيد البوجي ديال ال préchauffage هذا ال premier cylindre وتطلع ال piston ال point mort الفوق. وال calage ديال tendeur ديال la chaîne distribution ديما تيكون عكس العقرب ديال الساعه، tendue الجهة الاخرى ان شاء الله. وفاش نركبوا la chaîne راه نوريكم كيفاش ان شاء الله تيكون التركيب ديالها. شكرا.